يا جلالي، اروح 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 يا جلالي، اخرج. يا جلالي يا جلالي يا جلالي يا جلالي. واش بك اخويا الحسين؟ واش كاين؟ غير الخير. من الصباح وانت تبكي، كاش ما صارلك؟ كاش ما خصك؟ واش كاين؟ احكي لي. راني مغبون يا جلالي، راني مغبون، ما عنديش الوالي. راهم يديروا الحملة غير بزراتي. قال لك طرطق لاستيك، منين طرطق لاستيك انا الجلالي؟ طرطق لاستيك انا. عمتي هذيك تاع سردينيا يا ربيحة، والله ماشي هي اللي بعثت لي شي تاع والله ما نقدر نخدم les posters هذا. خلعتني من الصباح وانت تبكي. كيفاش ما تنخلعش الجلالي؟ كيفاش ما تنخلعش يا حبابك؟ راني لعن لعن الجلالي لعن. L'ANSEJ تسال، les impôts تسال، الكريديات لا. روح نحرق الجلالي؟ لا. روح نحرق ياكلني الحوت، نخليها لهم، نخليها لهم الجلالي. انا لا، انا الحوت اللي ياكلني انا ناكلو. بصح ماشي سردين هذيك صغيرة ياك، هذيك ماشي تاع المشاطي يعني، هذيك الكبيرة هذيك. كي نولي مير ان شاء الله الجلالي بكم الجلالي، بكم الجلالي بكم. هذا وين فهمتك، جبت مين وحنا الاخبار. نصبح وانا نهضر كيفاش ما زوج. هو هذا ال poste انا خدمته، راح نخدم سيدي تاع الغناوي. هي النية، هي النية. واش شنو راح نولي به؟ قول لي بصح كيف جاتك الفكرة؟ الصوماجة جلالي، الصوماجة جلالي، الصوماج اللي جابني لهذا. شفتهم يجبدو جبد، انا نقعد هكذا. انت عطاولك الدار؟ ما عطاوليش. راك شتي كيفاه؟ انا ثانيك ما عطاوليش. من 62 وانا نجرب، لا دا لا ترى حقروني. بصح عطاولك واحدة وجعتها. هذيك تاع مصروف. معليش الجلالي، نزيد لك واحدة الجلالي، نزيد لك واحدة ان شاء الله. المهم جيب من الاخر. عاوني نعاونك. كيفاش نعاونك؟ صح الجلالي، انت في الدشره يقدروك. الحمد لله. صحيح، ما تحضر الزرادي، ما تحضر الزواج، تحضر الطلاق، الجنازات. انا قلت تهضر لي معاهم. بصح قول لي الناس الدشره واش نقول لهم على البرنامج تاعك؟ برنامج؟ شنو البرنامج؟ برنامج واش راح تدير؟ واش راح تجيب لنا؟ واش راح تمد لنا؟ ايه صح البرنامج، برنامج. ايه برنامج، برنامج شنو البرنامج؟ الحفار يا جلالي، كاين مشكل تاع الحفاري كبار. انا هاد الحفاري لازم كاع نغلقوهم. كاين مشكل تاع الحفاري ولا poubelle. الحفاري ندير لهم كاع كيف. فهمت كيفاش؟ يسمى تخلينا دايما في les bottes وكي تصب الشتا. الشتا وعلى تصب الشتا صاحبي، كاع ما صب الشتا كاع تلحق لعندي تصب الشتا. يا جلالي راك معايا ولا راك مورايا؟ يا جلالي انا معايا ما كاش شتا ان شاء الله. وياك تروح تسيني العجاف. صح نعاونك، بصح واش يضمن لي باللي ما تدورش عليا؟ انا ندور عليك الجلالي، راك تخسر الهضرة الجلالي. انا ندور عليك الجلالي. اسمع شكون نهضر معاك؟ انا عندي هذا، لا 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 هذا. انا ماشي من هذوك العباد اللي يربوا لحيا لهنا ومن بعد يدخلي في هذاك الحزب نقصوا شوية تاع الايمان، تك ينقصها، ومن بعد يدخلي في الحزب تاع الملحدين، ومن بعد يدخلي في الحزب تاع البرة. لا لا جلالي، انا direct، انا direct الجلالي. الجلالي عاون مصوم الجلالي، عاون خوك الجلالي. انا مصوم الجلالي، عاون نعاونك. بصح عندي سؤال الاخر. تفضل تفضل الجلالي، احنا تفتح الجلالي، احنا ديمقراطيين. قول لي. نعم. واش هو الشعار تاع الحزب تاعكم؟ افراك اللي بقى ناكلوه.